ارتكبت مئات المذابح والمجازر، قنابلها خرقت أقوى التحصينات، حطمت الأرقام القياسية في الأقوى والأسرع والأخطر والأكثر مناورة. مقاتلات هزمت جيش هتلر وانتصرت على النازية وشكلت درعا جويا لحماية السوفيات خلال 9 عقود من الزمن. 90 عاما من القتال المتواصل لأكثر من 30 طرازا وما يزيد عن 24 ألف طائرة مصنعة لأغراض متعددة. مقاتلات قاذفة واعتراضية وشبحية، من منا لا يعرفها؟ من منا لم يشاهدها تحلق فوقه يوما ما؟ في هذا التقرير نستعرض لك عزيزي المشاهد مراجعة مفصلة لعائلة طائرات سوخوي، بدءا من الأحدث وحتى أول طائرة صنعتها الشركة الأشهر في عالم الطيران العسكري. كشمات سو 75، مقاتلة شبحية من الجيل الخامس، متعددة الأغراض، قادرة على سحق الأهداف البرية والبحرية والجوية على حد سواء. تتوفر بنسخة واحدة قيد التصنيع بمقعد واحد، ويمكنها تأدية المهام القتالية بقمرة فارغة أي بدون طيار، ويمكنها قيادة نفسها آليا أو بواسطة متحكم أرضي. وتأتي كشمات بمحرك واحد فقط يولد قوة 127 كيلو نيوتن، يتيح للطائرة الإقلاع من مدرجات أقصر من 200 متر بفضل قدرته على توجيه الدفع بشكل شبه عمودي، ويستطيع إيصال الطائرة إلى سرعة 1.8 ماخ أي ما يعادل 2100 كيلومتر في الساعة خلال مدة زمنية قصيرة للغاية، ويتيح للمقاتلة الرشيقة الوصول إلى ارتفاع 16800 متر. تقنيات المحرك الفيزيائية والهندسية أخفتها روسيا، لكنها قالت أن المحرك يتمتع بخاصية تشتيت الحرارة بنسبة 50% عن المحركات المستخدمة في أي طائرة شبحية أخرى، ولا يستهلك الكثير من الوقود، وصيانته تتم كل 60 ساعة طيران خلال 10 ساعات عمل بتكاليف بسيطة للغاية. نطاق العمليات لكشمات يصل إلى 3000 كيلومتر، ويمكن أن يصل إلى 5000 كيلومتر في حال تدعيم الطائرة بخزانات وقود إضافية. وغالبا ما تكون مهام النطاق الطويل تجسسية أو لضرب أهداف في غير ظروف المعارك التقليدية. والمفاجأة الصادمة أن سيكون هناك 3 نسخ من سو 75، النسخة التصديرية والتي لا تحتوي على كافة التقنيات الروسية المتطورة، ونسخة بمقعدين غالبا ستكون لمهام القتال الجوي وإخماد الدفاعات الأرضية، وستتميز برادارات أوسع نطاقا، ونسخة أخرى محدودة هي الأخطر ستأتي بدون طيار. تم تزويد كشمات برادار من نوع ايسا الذي يستخدم خاصية المسح الضوئي ولا يتأثر بالظروف المناخية، ومن الصعب التشويش عليه أو خداعه، بنطاق مسح يصل إلى 450 متر جوا و550 كيلومتر بحرا و240 كيلومتر أرضا بزاوية لا تقل عن 75 درجة. كما تم تزويدها براداران جانبيان وآخر خلفي بنطاق أقصر، لكن هذه الحزمة توفر للطائرة حماية من الهجمات المباغتة وترفع من قدرتها على كشف المخاطر والكمائن الجوية، وسرعة في ردود الفعل ومدة زمنية لصالح تشيكميت كإنذار مبكر يتيح لها ضرب العدو قبل أن يتمكن من الإغلاق عليها. نظام التهديف في سو 75 يتيح لها رصد ومراقبة 100 هدف في آن واحد والاشتباك مع 6 أهداف في ذات الوقت، وهو مرتبط بنظام للحرب الإلكترونية يعمل على إعماء رادارات الأعداء والتشويش عليها وخداعها، حيث يبث موجات عرضية تظهر العشرات من الطائرات على رادارات العدو باتجاهات وسرعات ومواقع مختلفة، بينما في الواقع تكون هناك طائرة سو 75 واحدة فقط. أما التسليح فتبلغ حمولة كشمات 7 أطنان من الذخائر، وليس أي ذخائر، فقط الذكية والمتطورة كالصواريخ الفرط صوتية وقنابل فاب الموجهة بالليزر وغيرها من الأسلحة الدقيقة. المجرم الخارق سو 57،
أحدث طائرة شبحية روسية من الجيل الخامس قيد التشغيل في الوقت الحالي. بدأ العمل في مشروع إنتاجها في العام 1990 كردة فعل على إنتاج الولايات المتحدة للطائرة F-22 رابتور و F-35 لايتنج. تمتلك سو 57 هيكلا مصنوعا من خليط من المعادن المشتتة للحرارة والمصة لموجات الرادار، إضافة لهندسة التصميم التي تشتت موجات الرادار الإشعاعية والمكروية، وطلاء خاصا لذات الأغراض، مما جعل مسألة اكتشافها أو تتبعها أمرا مستحيلا باستثناء التتبع البصري، وهو لا يشكل خطرا على الطائرة أكثر من نسبة 5%. كذلك تصميم المحركات وهندسة التصنيع التي تشتت الحرارة بشكل هائل وتحافظ على درجة حرارة قريبة جدا من درجات حرارة الطقس في المحيط، مما يعيق أيضا مسألة تتبعها حراريا، وأتاح لها التحليق في كل الظروف الجوية والتكيف مع كافة المناطق الجغرافية حول العالم. أما التقنيات والأنظمة الإلكترونية فلا تزال روسيا تحيطها بهالة من السرية، ولها كل الحق في ذلك، فأي تفصيل صغير بإمكانه تعريض الطائرة للخطر وخلق ثغرة تهدد طبيعة المهمة التي وجدت لأجلها. يبلغ طول المجرم الخارق 22 مترا بارتفاع 6 أمتار وبعرض 14.2 متر، ويبلغ وزنها فارغ 18.5 طن، وعند أقصى حمولة 37 طنا شاملة الوقود والذخائر. تعمل سوخوي 57 بمحركين نفاثين لم يكشف الستار عنهما حتى اليوم، بمقدورهما دفع الطائرة للتسلق بسرعة 360 مترا في الثانية وحتى ارتفاع 21 ألف متر، وبسرعة قصوى تصل إلى 2.7 ماخ، أي ما يعادل 3300 كيلومتر في الساعة، ضمن نطاق عمليات يصل إلى 5600 كيلومتر. تمتلك سو 57 مستودع ذخائر داخل هيكل الطائرة يتسع ل10 مقذوفات متعددة الأنواع والأغراض، لكن الأكثر شيوعا هي قنابل كاب 450 الموجهة بالليزر عالية الدقة. وخارج الهيكل تمتلك 6 نقاط تعليق لحمل صواريخ جوجو الأكثر تقدما في العالم من طراز فاينبل R77، والقادرة على تتبع أي جسم طائر من ارتفاع 80 متر وحتى 25 ألف متر، وضمن نطاق 240 كيلومتر. كما تمتلك مدفعا رشاشا معد للاشتباك الجوي قصير المدى من عيار 30 ملم يصل مداه إلى 4800 متر. النسر الذهبي سو 47. قليلون من يعرفونها، ولكن من يعرفها يعشقها لأسباب عديدة، كتصميمها الهندسي المميز والفريد واللافت للنظر، ولونها القاتم الذي يوحي بالقوة، وقدرتها على المناورة والالتفاف بأي زاوية مهما كانت سرعتها. الأجنحة المعكوسة أو المكتسحة، ربما شاهدتم شيئا مشابها عندما كنتم صغارا كعصا فتى الأدغال موكلي. يبلغ طول الطائرة 22.6 والمسافة بين جناحيها المعكوسين 16.7 متر، وارتفاعها 5.9 متر، وبمقصورة لطيار واحد، وحمولتها من الذخائر تبلغ 9 أطنان. تبلغ سرعة النسر الذهبي 2.4 ماخ، أي ما يعادل 2700 كيلومتر في الساعة، ويبلغ مدى العمليات 3300 كيلومتر، وتأتي مزودة بمدفع الرشاش من عيار 30 ملم وبمخزن ذخائر يتسع ل 150 مقذوفا. تمتلك سو 47 نقاط تعليق يبلغ عددها 14 نقطة، يمكنها استخدام ذخائر جو وجو سطح وجو بحر، ليتضح من خلال منظومة التسليح أنها طائرة متعددة المهام وليست اعتراضية فقط. على الرغم من النجاح الباهر الذي حققته الطائرة خلال تجارب واختبارات الأداء، إلا أنها لم تحظى بقبول الجيش الروسي، وأنتج منها فقط طائرتين في العام 1997. والجدير بالذكر أن روسيا أوقفت إنتاجها ولم تلغي مشروعها، مما يعني أنها ستطير مرة أخرى مع تحسينات تكنولوجية مرعبة. البطة سو 34 هي قاذفة متعددة المهام من الجيل الرابع والنصف، واحدة من أنجح الطائرات الحربية التي تم صنعها في تاريخ الأسلحة الجوية. قاذفة تكتيكية متوسطة المدى وطائرة اعتراضية شرسة للغاية، ولا يقودها إلا طيار ماهر يدرك قدرات الجيش التي بحوزته، ينسجم معها ليكونا جسدا واحدا،
يمتلك ردات فعل سريعة ويؤدي مناورات بشكل بهلواني يجمع بين المتعة والخطر والاستعراض والهرب من فخاخ وصواريخ الأعداء. يبلغ طول المقاتلة القاذفة 23.4 متر وبعرض 14.7 متر، وبلغ وزنها وهي فارغة 22,500 كيلوغراما، وعند الحمولة الكاملة شاملة الذخائر والوقود 41,600 كيلوغرام. يعتبر تصميم سوخوي 34 مشابه لطائرات الجيل الرابع التقليدي إلى حد كبير، إذ تشترك الطائرة في معظم هياكلها الجانبية وذيلها ومحركاتها مع سو 27 وسو 30، ويتم تشغيلها بمحركين NPO ساتورن AL-31F، كل منهما يصل إلى حوالي 30,000 رطلا من القوة الدافعة، وهي مجهزة بمنافذ هواء هندسية ثابتة، وتحتوي على وحدة حماية دوارة المثبتة في مآخذ الهواء للحماية ضد ابتلاع أجسام غريبة. تبلغ سرعة تحليق البطة الروسية 1.8 ماخ، وبمدى عمليتي يصل إلى 4,500 كيلومتر، في حين تمتاز بارتفاع تحليقها الذي يبلغ 15 كيلومترا. تحمل الطائرة 12 طنا من الوقود داخليا في خزانين للوقود في الأجنحة والأربعة في جسم الطائرة، ويمكن أيضا تركيب 3 خزانات وقود خارجية سعة كل منها 3,000 لتر لزيادة مدى التحليق إلى 6,000 كيلومتر، ويمكنها التزود بالوقود جوا. ليست شبحية، لكن قدراتها الإلكترونية تتفوق على طائرات المنافسين الشبحية، فقد تم تزويد طائرة البطة بمجموعة إلكترونيات طيران جديدة تضم رادار بيكا إم، وهو رادار صفيف نشط سلبي مع جهاز TWT لتعزيز الموجات المرسلة، يعمل على المدى الموجي إكس باند، ورادار بيك، وهو مصمم للمراقبة والكشف عن الأهداف العسكرية للعدو، وكذلك توفير وضع المراقبة تلسكوبي بدقة تصل إلى 30 سنتيمتر، كما يحتوي الرادار على مكونات إضافية مما تجعله شبيه بالرادار الأمريكي طراز APQ-164، ويبلغ مدى الرؤية الرادارية بواسطة هذه المجموعة 500 كيلومتر للمسح الجوي، و280 كيلومتر للمسح البحري، و130 كيلومتر للمسح البري. ليس هذا كل شيء، فقد زودت الطائرة أيضا بنظام العرض المثبت على الخوذة HMDS، وهو مركز للتحكم يساعد الطيارة على تحديد الهدف بدقة وتوجيه جميع الأسلحة الموجودة على السطح بحركة رأس الطيار وعينيه. تعتمد الطائرة على منظومة الحرب الإلكترونية L157M كابين M، وهي واحدة من أقوى أنظمة الحرب الإلكترونية والحماية الذاتية في جميع الطائرات الحربية حول العالم. أما التسليح، باختصار يمكن القول إن جميع القنابل والصواريخ المحمولة جوا من صناعة روسية وسوفيتية متوافقة تماما مع سو 34. فلانكر سو 35، المقاتلة المتعددة المهام سو 35 التي صممت في عهد الاتحاد السوفيتي وأبصرت النور في عهد روسيا الحديثة، مقاتلة من الجيل الرابع والنصف أو ما يعرف بالجيل 4++، قادرة على حمل أطنان من الذخائر، حيث تمتلك 12 نقطة تعليق يمكنها تحميل ذخائر بوزن قياسي يبلغ 8,000 كيلوغرام، ويمكن رفع الحمولة إلى 14,000 كيلوغرام عندما تقتضي المهمة، وبالتأكيد تؤثر حمولة الحد الأقصى على سرعة وارتفاع الطائرة وقدرتها على المناورة. يبلغ طول فلانكر 22 مترا، والمسافة بين الجناحين 15.3 متر، وبارتفاع 6 أمتار، وبحمولة قياسية تصل إلى 10 أطنان، وتعمل بواسطة زوج من محركات ساتورن 117S القادرة على دفعها بسرعة 2.2 ماخ، أي ما يعادل 2450 كيلومتر في الساعة، إلى ارتفاع 18,000 متر، وبنطاق عمليات يصل إلى 3,600 متر. تمتلك سو 35 رادار المسح الإلكتروني السلبي من طراز إيرباص إي، الذي يتيح لها تتبع الحرارة وموجات الرادار والإشعاعات والاتصالات لطائرات الأعداء على مسافات تبدأ من 10 كيلومترات وحتى 400 كيلومتر. بمقدور فلانكر حمل صواريخ جوجو من طراز R70 و R74
وهي صواريخ قتال جوي يصل مداها إلى 410 كيلومترات، منها ما يعمل بنظام الإغلاق الراداري أو نظام الرؤية تحت الحمراء أو نظام تتبع الحرارة أو نظام القصور الذاتي. أما صواريخ الهجوم الأرضي أو الهجمات ضد الأسلحة وقطع البحرية فتتسلح سو 35 بالصاروخ الشقيقان كي اتش 25 وكي اتش 27 الموجهان بالليزر والتسديد البصري أو التلفزيوني، ويبلغ مداهما 40 كيلومترا، إضافة إلى قدرتها على حمل 3 صواريخ كروز من طراز كاليبر المجنحة والتي يصل مداها إلى 3800 كيلومتر، وهذه الصواريخ مخصصة لضرب الأهداف خارج منطقة السلامة كالتحصينات الساحلية والمدن ضمن المناطق المعادية وتدمير المطارات ومنصات الدفاع الجوي كما فعلت في أوكرانيا مؤخرا. الدبابة الطائرة سو 25 طائرة الهجوم الأرضي ودعم الوحدات البرية، والتي تحافظ روسيا عليها منذ العام 1975 وحتى هذا اليوم كجزء أساسي من سلاح الجو الروسي، لما يحمله تاريخها القتالي من نجاحات. فهي ليست مجرد دبابة طائرة، بل هي قاتلة للدبابات ومعروفة لدى الناتو بلقب قدم الضفدع، وهي نسخة روسية للطائرة الأمريكية A-10 ثاندر بولت. يبلغ طول الدبابة الطائرة 15 مترا فاصلة 33، ويبلغ عرضها 14 مترا فاصلة 63، وبارتفاع يبلغ 4 أمتار فاصلة 8، وتحتاج إلى طيار واحد لقيادتها. يبلغ وزن سو 25 فارغة 10.7 طن و20.4 طن شاملة خزانات الوقود والذخائر الداخلية والخارجية. تعمل الطائرة بمحركين 2 من طراز تومانسكي R195 وبمقدورهما توليد قوة دفع تصل إلى 88.3 كيلو نيوتن، ويتيحان للطائرة التحليق بسرعة تصل إلى 950 كيلومتر في الساعة عند أقصى حمولة، بمدى عملياتي يصل إلى 2600 كيلومتر، وبقدرة التحليق على ارتفاع 10,000 متر. للدبابة الطائرة درع من التيتانيوم وخليط من المعادن الأخرى، ما يمنحها قدرة عالية على مقاومة الطلقات النارية من المضادات الأرضية. أما عن التسليح فتتزود سو 25 بمدفع مزدوج من طراز جيريازيف GSH-20 من عيار 30 ملم وتذخير يصل إلى 600 طلقة. كما يمكن للطائرة حمل صاروخين جوجو من طراز R60 بالإضافة إلى 9 نقاط تعليق تسمح بحمل 4500 من الذخائر المختلفة كقنابل فاب وكاب والقنابل الفراغية والعنقودية وقنابل النابالم والفوسفور والصواريخ الارتجاجية الخارقة للتحصينات التحت أرضية. فانسر سو 24 واحدة من أعظم المقاتلات الجوية خلال حقبة الحرب الباردة، ولعلها الوحيدة التي تأتي بمقعدين متجاورين، حيث يجلس الطيار المقاتل جنبا إلى جنب الملاح، قادرة على تنفيذ هجمات برية وهي تحلق بسرعات أعلى من الصوت، وحمولتها من الذخائر رهيبة، إذ تستطيع تعليق أكثر من 12 طنا من القنابل وصواريخ كروز على 10 نقاط تعليق. يبلغ طولها 22 متر فاصلة 5 وعرضها 17 متر فاصلة 6 وارتفاعها 6 أمتار فاصلة 2 بوزن إجمالي يصل إلى 38 طنا. تعمل بواسطة زوج من المحركات يتيحان لها التحليق بسرعة 1.7 ماخ أي ما يعادل 2000 كيلومتر في الساعة، والوصول إلى ارتفاع 12,000 متر ضمن نطاق عمليات 2700 كيلومتر. فيتر. عرفت مقاتلات الهجوم الأرضي من طرازات سو 17 وسو 20 وسو 22 باسم فيتر، وهي من إنتاج العام 1966. تفتقر لتكنولوجيا الطيران الحربي المستخدمة في آخر 20 عاماً، ولا يمكن ترقيتها، مما أدى لخروجها عن الخدمة القتالية باستثناء بعض الجيوش الضعيفة كسوريا وليبيا واليمن. وتم تحويلها لطائرة تدريب في معظم الجيوش التي امتلكتها. يبلغ طولها 17.7 متر والمسافة بين جناحيها 13.7 متر بارتفاع 4.75 متر وبوزن إجمالي يبلغ 23 طنا. تعمل طائرة فيتر بواسطة محرك نفاث أحادي كان أعجوبة عصره، حيث سمح للمقاتلة بالتسلق إلى ارتفاع 18,000 متر والتحليق بسرعة 1.2 ماخ ضمن نطاق عمليات يصل إلى 1500 كيلومتر.
تم تزويد مقاتلات فتر برشاش من طراز نودلمان يستخدم ذخائر من عيار 30 ملم ومخزن ذخائر يستوعب 100 رصاصة. وكانت هذه المقاتلات قادرة على حمل 6 أطنان من القنابل الحرارية والعنقودية وصواريخ كي اتش 22 وكي اتش 23 وبعض القنابل الموجهة بالليزر. المقاتلة سو 15 طائرة تفوق جوي اعتراضية دخلت الخدمة في العام 1962 وأبهرت العالم بسرعتها التي تجاوزت ضعفي سرعة الصوت، أي ما يعادل 2400 كيلومتر في الساعة. ساهم تصميمها الهندسي برفع ديناميكية الطيران لديها، حيث بلغ طولها 22 مترا وعرضها فقط 9 أمتار، وكانت تعمل بواسطة زوج من المحركات من إنتاج الشركة السوفيتية تومانسكي. أتاح لها الوصول إلى ارتفاع 23 ألف متر والعمل بنطاق 1800 كيلومتر. أما التسليح فاقتصر على صواريخ R7 المضادة للطائرات، والتي لا يتجاوز مداها 24 كيلومترا، ورشاشا من عيار 23 ملم، ومخزن ذخائر يتسع ل 160 إطلاقا، إضافة لقدرتها على حمل قنابل الهجوم الأرضية الخفيفة. انتهت خدماتها في العام 1995 لدى جميع الجيوش التي امتلكتها، لكونها قديمة وعالم الطيران الحربي تطور بشكل كبير، إضافة لارتفاع تكاليف صيانتها واستهلاكها المرتفع للوقود. المقاتلتين سو 11 وسو 9 هما طائرتين اعتراضيتين متشابهتين هندسيا إلى حد التطابق مع اختلاف بنوع المحركات. يبلغ طولهما 18 مترا وبعرض 8 أمتار وارتفاع 4.7 متر. أما التسليح الأساسي فهو مدفع الرشاش من عيار 30 ملم لديه مخزن ذخائر يتسع ل 200 إطلاقة، إضافة لصواريخ الجوجو التي تعتمد على تتبع مصادر الحرارة بمدى لم يتجاوز 10 كيلومترات. دخلت الطائرات في الخدمة في العام 1961 وانتهت في العام 1981 نتيجة التطور المتسارع في مجال الطيران العسكري ووجود بدائل أفضل بكثير منهما. المقاتلة سو 7 هي أول مقاتلة هجومية نفاثة من إنتاج سوخوي. دخلت الخدمة عقب 10 سنوات من انتهاء الحرب العالمية الثانية. يبلغ طولها 17 متر فاصلة 37 وعرضها 8 أمتار فاصلة 93 وارتفاعها 4 أمتار فاصلة 4، وكانت قادرة على التحليق بسرعة 770 كيلومتر في الساعة. تم تزويد مقاتلات سو 7 برشاش من طراز نودلمان يستخدم ذخائر من عيار 30 ملم ومخزن ذخائر يستوعب 100 رصاصة، إضافة لقدرتها على حمل قنبلة واحدة بوزن 350 كيلوغراما أو صاروخ واحد. مقاتلات الحرب العالمية الثانية. المقاتلتين سو 1 وسو 2 هي قاذفة قنابل. كان أول طيران لها في 25 من أغسطس من عام 1937، وتعمل بمحركات عنفية توربينية استخدمت خلال الحرب العالمية الثانية، وأنتج منهما نحو 2600 طائرة. تميزت سو 2 عن النسخة الأولى بقدرتها على القتال الليلي، وكان التسليح الأساسي في كل طائرة رشاشا من عيار 12.7 ملم أو 7.62 ملم، وكانت الطائرة تدعم إضافة رشاشات من عيار 23 ملم، والقليل منها استخدمت عيارات 25 و30 ملم، مع إمكانية حمل قنبلة واحدة بوزن لا يتجاوز 120 كيلوغراما. بافل سوخوي صانع آلة القتل الروسية. بدأت قصة مقاتلات سوخوي العظيمة منذ التحق الشاب بافل سوخوي المولود يوم 22 من تموز يوليو من عام 1895 بمدينة هليبوكاي بالمدرسة التقنية الإمبراطورية بموسكو، والتي تخرج منها عام 1925. وعقب الثورتين الروسيتين اللتين أطاحتا بحكم نيكولا الثاني وأسفرتا عن صعود البلاشفة، عمل بافل كمهندس ومصمم طائرات تحت إشراف أندري توبوليف، وتمكن مطلع الثلاثينيات من تصميم قاذفة القنابل بعيدة المدى توبوليف ANT-25. وفي عام 1939 صمم بافل طائرة سوخوي سو 2 التي استخدمت ضد الألمان تزامنا مع بداية عملية بربروسا. ومع نهاية الحرب العالمية الثانية اتجه بافل سوخوي للعمل على الطائرات النفاثة،
وعام 1949 اصطدم الأخير بجوزيف ستالين الذي رفض أن يعمل في مكتب منفصل وأجبره على العودة للعمل كمساعد تحت إشراف أندري توبوليف. وعقب وفاة ستالين عام 1953 استعاد المهندس بافل سوخوي مكانته مجددا وسمح له بإنشاء مكتب تصميم طائرات سرعان ما كسب مكانة هامة بالحرب الباردة، خاصة في منتصف الخمسينيات بعد تصميمه للمقاتلة وقاذفة القنابل النفاذة سوخوي سو 7 التي أصبحت أهم مقاتلة سوفيتية بالستينيات. وبنفس الفترة تمكن هذا المهندس من وضع تصاميم الطائرات الاعتراضية سوخوي سو 9 وسوخوي سو 15 اللتين أصبحتا أبرز وسائل الدفاع الجوي السوفيتي حينها. خلال فترة الستينيات صمم بافل طائرتي الهجوم الأرضي النفاثتين اللتين تميزتا بامتلاكهما لخاصية الجناح متعدد الأوضاع سو 17 وسو 24. وفي مطلع السبعينيات وضع بافل سوخوي تصاميم المقاتلة النفاثة سوخوي سو 27، إلا أنه لم يتمكن من مشاهدتها تطير، حيث توفي هذا المهندس السوفيتي بأحد مستشفيات موسكو منتصف أيلول سبتمبر من عام 1975. وفي نهاية الفيديو عزيزي المشاهد، برأيك هل تفوقت عائلة سوخوي الروسية على الطائرات الأمريكية أم أنها مجرد خردة صدئة كما يروج لها الإعلام الغربي؟